مرحبا بكم أعزائي مشاهدي ومتابعي قناة English لتعلم اللغة الإنجليزية. في درس اليوم سوف نتحدث عن present continuous tense، الزمن الحاضر المستمر. هذا زمن مهم جدا نحتاجه كثيرا في اللغة الإنجليزية. لايك الفيديو والاشتراك في القناة إذا كنتم مشاهدين جدد، وإذا كان لديكم سؤال أو استفسار أو اقتراح اتركوه في التعليق، وسوف أترك لكم باقي الدروس من هذه السلسلة، سلسلة الأزمنة في اللغة الإنجليزية، في صندوق الوصف. أوكي؟ الآن هيا إلى present continuous tense. الآن ما هي صيغة present continuous tense؟ present continuous tense فاعل verb to be في الحاضر زائد verb زائد ing. إذا subject plus verb to be plus verb plus ing. إذا verb to be يجب أن يكون مصرفا في present. Okay? Great. مثلا I am talking. I am talking. I subject, am verb to be, talk verb ing. مثال آخر My mother is preparing dinner. My mother is preparing dinner. المثال الأول يعني أنا أتكلم I am talking، والمثال الثاني يعني والدتي تعد العشاء. My mother is preparing dinner. بعدما تحدثنا عن الصيغة أو the form of present continuous tense، نأتي إلى الاستعمال. متى نستعمل present continuous tense؟ إذا نستعمل present continuous tense في حالتين. في الحالة الأولى حينما أتحدث عن فعل أو حدث يقع الآن في زمن التكلم. To talk about an action that is happening right now. إذا أنا أصف فعلا يقع الآن، هنا أستعمل present continuous. الحالة الثانية to talk about temporary situations. مثلا أنا أتحدث عن فعل مستمر معي ولكن ليس الآن، وإنما مستمر معي لمدة زمنية طويلة. الآن سوف نأتي إلى الأمثلة وسوف يتضح لكم الأمر. قلنا بأننا نستعمل present continuous tense إما لنتحدث عن فعل يقع الآن في زمن التكلم، أو أن نتحدث عن فعل يقع معنا ولكن مستمر. أوكي؟ هذا الفعل وقع البارحة ويقع اليوم وسوف يقع غدا، بمعنى هذا الفعل لا يقع الآن أمام عيني ولكنه مستمر معي. نأتي إلى الأمثلة الخاصة بالحالة الأولى. المثال الأول I am explaining the present continuous tense now. I am explaining the present continuous tense now. أنا أشرح الزمن الحاضر المستمر الآن. إذا أنا أصف فعلا يحدث الآن. صحيح أنني الآن أقوم بشرح present continuous. أوكي؟ نمر الآن إلى المثال الثاني. You are watching me at the moment. You are watching me at the moment. المثال يعني أنتم تشاهدونني في هذه اللحظة. You are watching me at the moment. إذا نستعمل في هذه الحالة أيضا present continuous لأنني أصف حدثا أو فعلا يقع الآن. You are watching me at the moment. المثال الثالث My mother is listening to me. أمي تستمع أو تنصت إلي. إذا أنا أصف هنا فعلا يقع الآن. أوكي؟ إذا هذه هي الأمثلة الخاصة بالحالة الأولى. الحالة الأولى وهي حينما نصف فعلا أو حدثا يقع في زمن التكلم. ننتقل الآن إلى الأمثلة الخاصة بالحالة الثانية. والحالة الثانية قلنا أننا نصف فعلا أو حدثا مستمرا معنا. المثال الأول I am living in New York. I am living in New York. أنا أعيش في نيويورك.
إذن هنا نصف حالة مستمرة معنا. إذا أردت أن أقول أنا أعيش في نيويورك، إما أن أستعمل present continuous tense أو أستعمل present simple tense. في حالة إذا استعملت present simple tense أقول I live in New York. أما إذا استعملت present continuous tense أقول I'm living in New York. والمعنى قريب ولكنه مختلف قليلا. إذا قلت I live in New York فأنا أصف الفعل باعتباره قارا. أوكي؟ أما إذا استعملت present continuous tense وقلت I'm living in New York فهنا أعطي إشارة إلى أن هذا الفعل مستمر معي. إذن هذا هو المعنى الذي يعطيه present continuous. نمر الآن إلى المثال الثاني. She is working at X company. She is working هي تعمل at X company في شركة اسمها X. She is working at X company. إذا نحن نتحدث عنها ونصف الفعل بأنه مستمر معها. هي قد تكون الآن في البيت لا تعمل في الشركة، ولكننا نتحدث هنا عن الفعل المستمر معها. أوكي؟ لأننا نتحدث هنا وفق الحالة الثانية من استعمال present continuous tense. وصلنا الآن إلى محور مهم جدا في present continuous tense، وسوف نركز على 3 نقاط. النقطة الأولى، حينما ينتهي الفعل بverb ينتهي هذا الفعل be مثل make أو drive، ونريد أن نضع هذا الفعل في present continuous، يجب أن نزيل في آخره ونضيف ing. أوكي؟ إذا حينما ينتهي الفعل ب 1 لا نتحدث عن الفعل الذي ينتهي ب double نتحدث هنا عن الفعل الذي يشبه make أو drive. نقول I drive في present simple، أما في present continuous نقول I am driving. لاحظوا أزلنا وأضفنا ing. إذن هذه هي النقطة الأولى. النقطة الثانية، حينما يكون لدينا فعل وهذا الفعل فيه حرف متحرك واحد one vowel، وهذا الحرف المتحرك جاء قبل حرف ساكن، وهذا الحرف الساكن هو آخر الحروف في الفعل، مثلا run, get and stop. لاحظوا في run و get و stop لدينا حرف متحرك واحد، وهذا الحرف المتحرك جاء قبل الحرف الأخير، وهذا الحرف الأخير هو حرف ساكن. ماذا نفعل في هذه الحالة؟ حينما نحول أو نصرف هذه الأفعال في present continuous نضاعف الحرف الأخير running, getting, stopping. أوكي؟ والنقطة الثالثة، هناك أفعال في اللغة الإنجليزية لا يمكن أن نضعها في present continuous. هذه الأفعال تسمى stative verbs، أفعال قارة. إذن الأفعال في اللغة الإنجليزية تنقسم إلى active verbs و stative verbs، وقد تحدثت عن هذا الأمر سابقا. إذن في present continuous لا يمكننا أن نضع verb like مثلا في present continuous، لا نقول liken أبدا، أوكي؟ لأنه فعل يدخل ضمن الأفعال القارة stative verbs. أيضا فعل want, need, know, believe وغيرها من هذه الأفعال. قبل أن ننتهي من present continuous tense لابد وأن أشير إلى أننا نستعمل هذا الزمن أيضا to talk about future arrangement or future plans، بمعنى نستعمل هذا الزمن لكي نتحدث عن فعل مخطط له في المستقبل، بمعنى قررنا من الآن أو من البارحة أننا سوف نقوم بفعل ما في المستقبل. في هذه الحالة أيضا نستعمل present continuous، مثلا I am meeting my father tomorrow، سألتقي أبي غدا. إذن حينما أقول I am meeting my father tomorrow بمعنى هذا قرار اتخذته قبل قليل أو البارحة أو منذ أيام، بمعنى future plan. المثال الثاني We are meeting our teacher at 4
p.m. سنلتقي أستاذنا في 4 زوالا. We are meeting our teacher at 4 p.m. إذا أصدقائي هذا هو present continuous tense الزمن الحاضر المستمر. آمل أنكم قد استفدتم. إذا استفدتم شاركوا الدرس مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة، وسوف أترك لكم الدروس السابقة من هذه السلسلة في صندوق الوصف. إلى أن نلتقي بحول الله في درس جديد، أراكم بخير. See you in the next video.